ازيك يا مرمر عامله ايه؟ ازيك يا جوجو عامله ايه؟ عايزين نشوف العروض الحلوه قوي. 150 العروض الجامده بزياده. بصي يا قطوطه، ايوه عملت لك المسكره النهارده ب 20 جنيه. حلوه قوي. بصي وتقيله ازاي؟ حلوه قوي ب 20 جنيه بس. تمام. تمام. ده عرض. ده عرض. هي كانت بكام بامانه؟ والله العظيم كنا بنبيعها ب 35. تمام. بصي الروجات الجامده دي، كل اللي هيجي يقول لي انا تابع جهاد السعداني، ثبات 24 ساعه ب 25 جنيه بس. ايه بقى القمر ده يا مرمر؟ يا رب يخليكي. دي بقى الخمره احنا كنا منزلينها معاكي على القناه ب 350 جنيه صح؟ هنعمل لك عرض النهارده يا جهاد، والعرض جامد. بكام؟ بكام القمر ده؟ ب 250 جنيه بس. والختم بتاعها اهي. حلوه قوي يا جماعه. تمام. حلوه قوي قوي. الخمره يا جماعه بتتباع بره. وعايزه اقول لكم حاجه على حاجه يا جماعه، اللي بيسال الحد جاي ان شاء الله احنا موجودين ولا لا، احنا موجودين ان شاء الله معاكم الحد جاي عادي مفيش اي حاجه. تمام. عشان الناس اللي بتسال عشان العيد. تمام. ده بكام؟ 35. بصي يا جوجو الالوان الجميله دي عشان الكريسماس. ماشي. ايوه. ده كلام مليان. ايه دي؟ 25 جنيه. حلوه قوي. 100. الواحد بكام؟ ب 25 عرض روج ب 25. كريم حمام كريم الشعر ب 75 جنيه، والشامبو والبلسم بتاعه ب 100 جنيه. وطبعا احنا خدنا اراء الناس قبل كده فيه، والناس كانت بتقول عليه تحفه. تمام. 75. طبعا خلص اللي هو الحمام. عشان الحاجات خلصت اصلا. وريني ده اصوره. وريني ده بصي بقى يا جوجو، اما يجي لك كريم السيرم الجل ده ماشي لعلاج البشره الكوري ده ماشي، الجامد بزياده ابو 1000 جنيه. لا ممكن تفتحيه وريناه تاني. ماشي. ب 250 جنيه عندنا. بكام؟ هقول لك ب 250 جنيه عندنا. ما شاء الله. حلوه قوي. تمام. تمام. ايه تاني بقى يا مرمر عندك؟ عيني خدي يا طنط. اما يجيلك زبده الكاكاو ب 5 جنيه بس. ب 5 جنيه بس. انت فاهماني؟ تبقى ايه؟ خدوا النات العلبه دي يا جوجو ب 75 جنيه بس. ما شاء الله. حلوه قوي. بلاشر وكونتور وهايلايتر ب 75 جنيه بس. تمام. ايه تاني يا مرمر؟ لما اجيب لك فيلر الشفايف والخدود ب 50 جنيه بس. حلوه قوي. اما اجيب لك مسطره الحواجب ثبات 3 ايام بكام؟ ب 15 جنيه بس. تمام. عايزه القلم اللي هو بيدري 75. اما اجيب لك بقى كريم الاساس البيبي الجامد قوي ده ماشي، ضد الميه وبيشيل اي خطوط رفيعه بالتجاعيد، بيخفي تماما اي عيوب في البشره وب 100 جنيه بس. حلو قوي. ماشي. اما اجيب لك المسكره التحفه دي ب 35 جنيه بس. حلوه قوي. سعرها 35 جنيه يا جماعه. هو في حاجه ب 35؟ مرمر. السبراي اللي هناك ده بكام يا مرمر؟ البرايمر الجامد ده ب 10 جنيه بس. مرمر هاتيلي واحد. ب 10 جنيه؟ حلوه قوي. لاروش لوريال ده لوريال. تمام. ب 50 جنيه بس. الرموش المغناطيس ب 50 جنيه بس. يا مرمر هاتيلي واحده. تمام. يا جماعه ايه تاني يا مرمر؟ ثواني حاضر. حلوه قوي ده يا مرمر. بكام ده؟ سعودي اصلي ب 140 جنيه ثبات 24 ساعه. الهايلايتر ده ب 25 جنيه، وهات حته نصورها يلا يا جماعه. حاضر. ايه رايك يا جوجو في الجمدان ده؟ ماشي. الله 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 الله. ايوه ب 350 جنيه بس. بكام؟ 350. حلوه قوي. ده كفايه العلبه. ده العلبه لوحدها ب 350. ايه مش سامعاكي؟ بصي يا جوجو يا عمر. ايوه دلعيني. وريني ايه ده. انا بحب كده قوي. بجد. يلا انا عايزه كده. يلا قولي لي ايه ده بقى يا مرمر القمر بصي ده؟ بقى يا جوجو 75. بصي الجمدان ده. وبصي بقى يا جد لما تعمل اللون الجامد، لون مع ريحه، والريحه الحلوه قوي دي دي كام ده مليان؟ ماشي. مش هقول لك 400 و500، لا هقول لك 250 جنيه بس. حلوه قوي. بجيب لك بقى يارا الاصليه بالختم بتاعها ب 25. ده مليان. لا دي ب 25. الناس بتفهم غلط كده. واحده بتسالني على حاجه. بصي أيوة. اهي العلامه الاصليه تمام، وهي يا جماعه تمام. ماشي. بكام؟ بكام؟ 350 جنيه بس. حلوه قوي. واو. بصي يا قلبي شجلام الاصلي اهو
ماشي. ايوه. بكام يا جهاد؟ بكام القمر؟ 65 جنيه بس. حلو قوي. الاصلي. بصي النقطه بتعمل ايه؟ حركه وبركه. 75 جنيه يا مجدي. شجلام الاصلي مسكره ماشي ب 75 جنيه بس. حلوه قوي. 100. تسلم ايدك يا مرمر. تسلمي. ماشي. الجلوس الجامد ده اللي هيخلي الشفايف نار ماشي. يلا مريم يلا مريم. بكام؟ ب 35 جنيه بس. تمام. قشطه. تمام. تمام. ولما اجيب لك بقى الجامد بزياده واللي هيعدي الفلنكات. ايه بقى؟ انتي اول شرف ليا. بصي بقى يا جدع. والله شرف ليا. وهي قالت هتدينا قلم تحديد عشان جاده ايه المسمره هنا اهو. صحي. احنا جينا على طيب. صحي. طيب. بصي بقى يا جاد. قولي السيرم اللي خارب الدنيا الكوري اهو بالبرشامه بتاعته احنا اللي بنفتحها. تمام. بكام؟ هو بس العلبه متهالكه شويه. العلبه اللي قالت لك عليها مرمر. انا عايزاه بكام بقى ده يا مرمر؟ ب 250 جنيه بس. حلو قوي. 75 بدل 1000 جنيه. جايين تبع مين يا جماعه؟ تبع مين يا جماعه؟ جهاد. تبع مين؟ جهاد. ايوه كده. قولوا الحقيقه. لا جهاد. عشان بس الناس فاكره اني بقلب. ايه؟ حاضر هجيب لكم. بدل ما تفتحوا كام ده مريم؟ بصي بقى حاسب لي اللي بيفتح. بكام دي؟ ايوه يا مرمر. ايه القمر ده يا مرمر بقى اللي انت هتوريه لنا الكوري بصي يا ده؟ جوجو اهو بنفتح الحاجه اهي ببرشامتها. تمام. الاكس باير اهو يا جماعه الناس اللي بتقعد تسال ماشي لحد 2028. تمام. 25 جنيه. يا مريم. بص انا واخده منه حاجات ب 1350. يلا برضه. بص انا عايزه برفانات. استني وانا هطلعها. انا بجهز عروسه باخد كذا حاجه. عمركم شفتوا كوري كده عند حد؟ عندنا احنا الاصلي بس. بكام بقى يا مرمر؟ ده جل كوري لتفتيح وشد البشره وتجاعيد البشره والهالات السوداء والتجاعيد والخطوط التعبيريه. عامل 250 جنيه بدل 1850 جنيه. تمام. حلوه قوي.